السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحه؟ مهنيين؟ كلشي مزيان؟ عرفتي، جيت بغيت نقول لكم واحد الحاجه. عرفتي، هنا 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 توسط نشدو هذاك، ناكلو ناكلو، شنو ناكلو؟ والله تناكل، قسما بالله حتى ناكلو. كان حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. كي دايرين بعدا؟ لاباس عليكم؟ مهنيين؟ وياكم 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 نتوما وياكم تبقاو تثيقوا في شي واحد يجيب لكم شي حاجة يقول لكم راها طبيعيه، راها مزيانه، خذوها. راه ما كاينش، والله يا اختي حتى كلشي كذابين وكلشي منافق، كيكذبوا كيكذبوا، كينافقوا، كيحلفوا على الغدر وكيدوا الفلوس لولادهم ولصحتهم بالحرام، قسما بالله حتى بالحرام. انا غنخلي لكم هذا الفيديو وشوفوا بعدا، شوفوا الزبدة كيفاش اللي قالك طبيعيه، كتهتر الناس بالدود، كتهتر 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 بالدود بالدود كتهتر. ولد الحرام كان غيوكلنا. اش نقول لكم؟ الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. نخلي لكم بعدا حتى تشوفوا مزيان وتديروا ونكمل لكم الفيديو. شوفوا شوفوا خوتي، شوفوا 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 خوتي خواتاتي، شوفوا. اللي كيشي اليوم رشيده في الفيديو. انا والله حتى كنسجل، والله انا والله حتى كنصور فيه، والله حتى كنصور فيه. ها هو، شوفوا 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 الدود. شوف، انت غنقرب لكم مزيان. شوف شوف باش تعرفوني ما كنكذبش. شوف هذا اختي راه قال لك كيجيب اللبن طبيعي من العروبيه. شوف الزبدة عنده، زبدته كي دايرة. شوفوا يلا دابا اش غتقولوا؟ شوف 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 شوف، ناري ناري، غير طالعه بنت الحرام هذه وحده. هي هي نا نا نا، هبطي هبطي هبطي، ناري غدي عليا انا في البيت. شوف شوف شوفوا الدود. شوف اختي، قال لك زبدة ديال، قال لك طبيعية. شوف شوف الدغل، شوف قال لك اختي كيجيبها من العروبية ديال البقر. يلا شوف، ها انت شوف شوف انت، انا كنجبد لكم ب شوف شوفوا هما هنا، شوف شوفوا هنا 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 هنا، ها شفتوا؟ ها انت ها انت كيخلطوها ولاد الحرام، تيديروا الشحمه وتيديروا داكشي وكيعطيو لعباد الله. ناري ما بقاش الثقة، والله ما بقات الثقة، بالله ما بقات شي ثقة. شوف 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 هنا في الثقبه، شوف الثقبه، شوف الثقبه، شوف الثقبه. شوف هذا قال لك اختي راه كيجي عندنا حنا حدا عابد، راه صحاب حي الاسرة ملي غيشوفوا هذا الفيديو يعرفوا فينا هو. راه هذا راه كيجيب الزبدة مغشوشه، الزبدة كيدير فيها الشحمه، الزبدة عنده كتخنز. ها انتم شوها، شوفوا شوفوا، ها انتم مازال كيخرج، ها مازال الدود تيخرج. يلا اش غتقولوا؟ يلا دابا اش غيقول اللي خلقو؟ شوف هي كيقول لك احسن حاجة اللي دار عليها الرسول صلى الله عليه وسلم هي التجارة، ولكن ما بقاوش هذوك راعيو التجارة، ما كيراعيو حتى الحاجة. شوف شوفوا الدود. يلا دابا هذا اش بنادم واش كياكل؟ الميكروب، هو الميكروب كياكل فيه بنادم. جاب الله حنا شفناها بعدا، والله حتى شفناها. شوف وياكم تيقوا، وياكم تيقوا، وياكم تيقوا مول اللبن ويقول لكم حقا راه كنجيبها ديال داري كنجيبها، والله حتى كيكذبوا عليكم، والله حتى الكذوب في الكذوب. المهم انا وريتكم، ها انتم شفتوا باش تعرفوا. يلا خليكم شوفوا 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 صحاب تيك توك. شوف غنوريكم واحد العجب. شوفوا الزبدة خديناها من عند واحد السيد كيجيبها، قال لك اسيدي من العروبية طبيعية. شوفوا الطبيعي فين، شوفوا الدود، شوفوا الدود، شوف كيخرج، شوف شوفوا الدود، شوفوا الدود، شوفوا شوفوا الدود مزيان. شوفوا وياكم تيقوا، وياكم تيقوا تاخذوا من هادشي حد. شوف شوف ويلي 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 ويلي، شوف اش كان غيوكلنا ولد الحرام، شوف اش كان غادي يوكلنا. شوف شوفوا شوفوا، يعني زعما شي حاجة حية ماشي كذوب ولا. شوفوا لا ويلي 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 ويلي، شوف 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 الزبدة غير سخنات والدود وينوض. شوف شوف الطبيعي قالك كيوكل كيبيع داك الشيء. شوف شوف تمنظروا ليا الدود كيتسارى كيتسارى فوق. شوفوا ولد العرب، شوفوا ولد العرب كان كيوكلنا، شوفوا المصيبة الكحلة. شوفوا يلا هذا اش تقولوا ليه. شوفوا مازال تيخرج، ها انتم كل مرة كينبع من قنيت. شوفوا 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 اش كنا غناكلو. جاب الله شفناه، الله يتجاب الله شفنا هاد المصيبة الكحله. الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. وهادشي اللي غنقولو وياكم تبقاو تثيقوا بشي وحدين يقول لكم حكا كنجيبوها طبيعية راه ديال الدار راه فيها، والله حتى الكذوب. شوف شوف العروبين الموسخ اش باع علينا، شوفوا ولد الحرام، شوفوا اش باع علينا ولد الحرام. شوف شوفوا الميكروب اش باع علينا، الله ياخذ فيه الحق يا ربي. هادشي اللي غنطلبو من الله سبحانه وتعالى، الله ياخذ فيه الحق. هادشي اللي غنقولو. شوفوا اختي ولد الحرام اش كنا ناكلو من عنده. شوف شوفوا عباد الله، شوفوا حكموا نتوما، هانتو حكموا نتوما، نتوما تحكموا. شوف شوفوا انتو، شوف شوف والناس ديال حي الاسرة، وانا اللي متبقاوش تاخذوا من عند العروبي، وانا اللي متبقاوش تاخذوا من عند البله الزبدة. شوف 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 هادشي راه مازال، هادشي اللي تحتاني حتى كيبدا يخرج. شوفوا ما كتبان لكم شي حاجة كحلة كتسحبوها بحال النملة، هي راه دوده، راه دود لا تسمعوا. شوف شوفوا عباد الله، شوفوا عباد الله اللي ما تيخافوش الله، وعباد الله اللي ما تيخافوش الله. شوف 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 فين تبان لكم شي حاجة نقيطه كحلة عرفوا راه دوده كتخرج من تما. شوف شوف حزو مزيان، حقو مزيان. ملي تبان لكم شي حاجة كحلة صغيرة راه داك الدودة، الراس ديال الدودة كديع. شوف يلا اش غيقول المولى؟ ويلي ويلي غدي عليا في الفراش. هبطي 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 اختي، هبطي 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 هبطات، هبطي اختي هبطي هبطي. شوف الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. هادشي اللي غنقولو، حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. واش كيوكل عباد الله. شوف والله كل ما كنت نخاف نوصل مع شي حوايج، وقسما بالله تنهار الجمعة مشي تما اللي تجي نقول لها الزبدة عندهم مدوده مدوده. عرفتي قبيلة راه كنضحك انا اختي، قلت لها ديري انت مدوده، قالت لي لا مدوده هي خالتك، راه هي هذا هي هذا. انت كتخشاش ودابا كيبقى يبان لكم والو، شوية غتبان لكم شي حاجة كحيله خارجه. ها هي ها هي واحد الكحيله هنا خارجه كتنغش، هي جاية هي جاية. ها شفتوهم؟ وحسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. كيوكل لولادو الحرام، كياكل الحرام. هادشي اللي غنقولو. شفتوها ياك؟ شفتوها خوتي خواتاتي، شفتو مزيان؟ حققتو يعني زوميت لكم مزيان مزيان، زوميت لكم. والليل والله القسم حتى الليل راه الضو شاعل الليل، عرفتي ما تسرطاتش ليا، ما تسرطاتش ليا. ملي لقينا الزبدة كتدار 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 بالدود، قال لك لا عليك، كيجيبها من العروبية، كيجيب اللبن، كيجيب الزبدة، كيجيب يعني اي حاجة كيجيبها، كيجيب النعناع، كيجيب الربيع، كيجيب سميتو البيض، كيجيب الدجاج، كيجيب السميد ديال الطبيعي، كيجيب البلبوله. الزبدة قال لك ما كاينش بحالو، الزبدة ما كاينش بحالو. قال لك الزبدة عندي طبيعية، دايرها مولات الدار دايراها. ما كرهتش ناكلو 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 ناكلو، حق الله تناكلو، حق الله. واحد المزكم واحد المسخ. سمعوا اصحاب حي الاسرة، راكم عارفاكم كتفرجوا فيا شي وحدين من حي الاسرة. هذاك الشفار الغليظ اللي حدا الجامع، اللي حدا عابد بالضبط، اللي حدا عابد بالضبط، ما تبقاوش تاخذوا من عنده، ما تبقاوش تاخذوا من عنده. كذاب وشفار ونصاب. يعني الزبدة باعه مدوده كتنغل بالدود، كتنغل مدير فيها الشحم ولا ما عرفت داير فيها. الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. راه ما نقولش لكم، عرفتي راه ملي لقينا ديك الزبدة ما كنا هو دابا كيجيبو، اش نقول ولد الحرام، حاشا واش ولد الحرام، حتى واحد ما هو ولد الحرام والله. ما نقدرش نقول داك المسخ كيجيبها مكونجليه، كيجيبها مكونجليه، كيجيبها كيقول لك حكا على غداوب ليه في الشمس وهادي، كيجيبها جامدة. انت كتجيبيها كديريها ملي كتكوني ما سميتو حطيناها حنا تترخفات على خاطراتنا، ترخفات بغينا نشدوها على كنغسلوها، وناري كي لقيناها، وناري كي لقيناها، وناري كي لقيناها. راه وريتكم، راكم شفتوا، راه كل من هي ديك النقيطه الكحلين، دوك النقيطات الكحلين كيبانوا بحال النمل ولا بحال التراب ولا بحال شي حاجة، وداك راه كله دود، كله دود. كدير هكا. دابا هذا قولوا لي عباد الله، واش دابا هذا كيدير الحلال ولا كيدير الحرام؟ حلوة دابا نتوما وخلوا لي في الكومونتيرات، خليو لي في الكومونتيرات قولوا لي هذا واش كيدير الحرام ولا كيدير الحلال. يلاه قولوا لي. حتى واحد ما بقى كيخاف الله سبحانه وتعالى، وحق الله العظيم. هذا مخلط فيها الشحمه، مخلط فيها الشحمه. دابا الشحمه، ديك الشحمه هي اللي دودات، ديك الشحمه هي اللي دودات، هي اللي دودات. الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي تاخذ فيه الحق، يا ربي تاخذ فيه الحق. وهاد الليلة عند الله سبحانه وتعالى، وهاد العواشر يا ربي الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. كيدير الحرام، كيدخل عليه الحرام على الولاد ولا لصحته، ولا كياكل الحرام، كياكل الحرام. والله حتى كيحلف على الحرام. حنا دابا صافي ضربنا عليه. انا قال لي عرفتهم هنا ديال جيراننا، والله هذيك الساعة انا صاحبتي ديك الساعة صافي ما كتجي من عندو الزبدة وكتجي من عندو اللبن، كتقول لك انا كنمشي ناخذ مع الصباح بكري كنلقاها بقى تاخذ. اويلي قالت لي، قلت لها والله ما نكذب عليك، قلت لها شوفي، قلت لها هو لا خذي سمعي اشنو عند مول الزبدة. عرفتي هاتر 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 هاترات بالدود. عرفتي دابا مابقاش، دابا انا مابقاش دابا حتى شي واحد يقول لي الزبدة طبيعية نكذب عليك. اللهم اشري اختي ديال الحانوت، اختي ديال ماشي ديال البواطه، ديال العبار اختي. اللهم ملقانا مع هذيك ولا مع هذيك قلنا زبيده بلديه، حنا ناكلو زبيده بلديه. حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. ما جبناهاش من شي بلاصة ولا جبناها من عنده هو، قال لك حكاها كنا كنبيع كلشي bio، كلشي bio. الله يا ودي الزبدة راه عامل الزبدة bio. الله يعلم داك اللبن اش داير فيه، داك اللبن اللي كيبيع لعباد الله اش داير فيه، ما عرفتش اش داير فيه. حيت واحد قال لك قوت لهم كتضحك، واحد المراة قالت لك كانوا كيديروا فيها بعبوله، قالت باش كيختار اللبن. والله ما دابا انا نكذب عليك، والله ما بقيت نتيق به، واخا عرفتي شي يقول لي بقيت كنتيق به، حيت صافي شفنا اشنو كاين وشفنا بعينينا. ما جابوا لنا حتى شي واحد، ما جاب لنا حتى شي حد يقول لنا حكا نقولوا ولا وقال كذبوا عليه مسكين وشي حاجة. والله الا عندنا قعدنا حطينا داك شوية، جات ايمان شدت خبيز، قالت فيا الجوع، قالت بغيت خبيز ندير فيه، كنت هذاك النهار عاجنه، قالت خبيز تاع الدار ندير فيه زبيب، دارته ولقات الدود تفوق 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 تفوق. وياكم نتوما وياكم نتوما وياكم نتوما وياكم تبقاو تاخذوا الزبدة بلديه من عند مولين سميتو، surtout اللي كيكون مكونجليها، اللي كتكون مكونجلي ما تاخذوهاش، فيها الشحمه. حيت حنا كان واحد الراجل كيدوز من هنايا الله يعلم به حتى هويا، الا دار على شي طرحه واش مات ولا باقي حي والله يعلم به، كنا كنلقاو فيها هكاك الشحمه مكرضه، هذيك الشحمه ديك اللي عند دوك سميتو ما كيذوبوش هكاك، والله القسم والله شهاديات كنا كنلقاو فيها وصافي وضربنا عليه مابقيناش كناخذوها. اما هذا راه وريتكم شنو كاين، كلشي راه شفتو، غتشوفوا شفتو بعينيكم وكلشي غديروا. وراه هادشي اللي خلاني حضرت هذا الفيديو، قلتو عليا بني ميني تنوريه. انا زعما ما كنتش نخاف الله سبحانه وتعالى والناس وداك الشيء، الجيران كنلقى بزاف ديال الرجال جيراننا واقفين تما، والله تنمشي به. قول لي حرام عليك كتعطي الناس هادشي الميكروب، كتعطي الناس الدود. اش لي الدود؟ الدود عباد الله، الدود وحي كون كان ميت ما كيتشاش. تقولي ما شفناش، ولكن راه حي كينغل، راه بزاف. الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق، الله ياخذ الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق، الله ياخذ فيه الحق. شنو غنقولوا؟ يا ربي تاخذ فيه الحق هاد الليلة. يا الله تبارك الله عليكم، ونخليكم وشوفوا مزيان الدود، زومي وزومي مزيان.